حمد ربي أبدأ المنيرة، ثم الصلاة والسلام سيرة على نبي اسمه محمد، أبوه عبد الله منه مفرد، وجده شيبة عبد المطلب من نسل عدنان وأصله العرب، وأمه بنت لوهب آمنة، أجداده بين قريش كائنة، مولده في البلد الأمين عام قدوم الفيل للتميين، في يوم الاثنين ربيع الأول في 12 حسابا عولي، مسترضعا أتم مع حليمة 4